صحاب الباك، كيما على بالنا كامل، اليوم خاطر راهي 12 تاع الليل كاين نتائج تاع شهادة البكالوريا. تسمى يا راك رايح تفرح يا راهم رايحين يمسحوا بك الارض. انا غير نقصروا l'équipe باش ما تزعفوش علينا. على بالي l'équipe اللي كامل اللي راهم حيجوزوا الباك، على بالي بلي دوكا كامل راهم فاطنين، ما يخموا خاوتي، ما يخموا، راهم بعاد، ما يخموا يجيب الباك ما يجيبش، اذا ما جيبش الباك كيفاش حيهرب من الدار. وانا جيت باش نقول لكم ان شاء الله كامل، جميع واحد جوز الباك، جميع واحد راهو يشوف هذا الفيديو وجوز الباك، ان شاء الله كامل راكم ناجحين باذن الله. واللي ما داش الباك عادي جدا خوتي، ما تقلق ما والو. اللي ما داش الباك خيرها في غيرها، الخطرة الجاية normal تديه. تسمى انت دوكا ما ديرش في راسك باللي ورقة هي اللي راهي رايحة تحدد المصير ديالك. تسمى ما نجحتش normal، فيها خير، عاود الخطرة الجاية وراك رايح تديه ان شاء الله. هذه هي l'équipe، وان شاء الله كامل راكم ناجحين باذن الله. واذا لحقت معنا حتى لدوكا في هذا الفيديو ما تنساش تخلي abonné، رانا قراب 3000 abonnés باش نحققوا الهدف تاعنا اللي هو قبل دخلت على القراية لازم نلحقوا 10000 abonnés. هذه هي خوتي، وتهلاو وان شاء الله كامل راكم ناجحين.